اليوم ابسط مثال، انا اليوم هم هذه طرحتها، هاي المعلومة او هاي القضية اللي ظاهر هم طرحتها في احد المجالس. يا ناس يا عالم، والله ما كنا عندنا ثقافة مجالس الحسين. يعني اليوم ابسط مثال، اليوم الهجمة الشرسة على سماحة الشيخ علي السماوي، هاي صحيحه مولانا؟ هاي الدين يقبل بها؟ ها، التسقيط والتشهير واضح والتشتيم، هاي المآتم تقبل بها؟ الدين يسمح الى ذلك؟ لا بروح ابوك، انه وينه منك وبيك، منك وبيك. ليش هيجي؟ لماذا مولانا ليش؟ وين راح تحمل اخيك على 70 محمل؟ يعني اليوم الخطيب يصعد، يا هو علي بن ابي طالب معصوم هو؟ ها، هم انسان حاله حاله، صحيح لو مو صحيح؟ يعني شنو ما يصير عنده شيء سلبي؟ ها، وهسه واذا فرضنا خلينا نقول شيء سلبي، يعني هيك صحيح؟ هذا من المعقول هكذا؟ لماذا هذا التشهير؟ لماذا هذا التسقيط؟ روح ابوك، هاي اليوم هسه هاي اليوم هاي الهجمة الشرسة على الشيخ، يعني ذولا عندهم ثقافة؟ كانهم حاضرين في مجلس الحسين؟ في كتاب الكافي الجزء الثاني اعتقد رواية عن النبي، يقول: من روى عن مؤمن رواية وأراد هتك تسقيط، واضح، يريد يزخرف في أعين الناس، خرجه الله.